Soy ese beso que a nadie puedes contar, esa sonrisa que en silencio te... يابا اليوم سوينا لكم شمعة تنوكل محشية كيك وكريمة. خلي شغل هذه اي الصراحة شغلها. طبعا ما عليكم الجداح ما تشتغل. اول شي راح نبلش بالكراميل صوص، جدر صغير نخلي بيه الشكر ونخلي فوقاه شوية مي بس حتى يبدي الشكر يذوب عندنا وما يتكتل ويصير عندنا كريستلايزيشن. نخليه على النار ونعوفه ما نحركه ابدا. هسه راح نحضر الكريمة قيمر او قشطة ونخلي فوقاها شوية حليب بس نخففها، نخلطها كلش زين. وهسه راح نروح نرجع نشوف الكراميل مالتنا. بعده شوية اللخ نخليه يصير عندنا بهذا اللون، لا تخافون خلوه بعد شوية اللخ يصير لونه بني. باعوا شلون صار عندنا هسه؟ نشيله على صفحة، ديروا بالكم ترى كلش حار ويحرق حرق هذا. نخلي الزبدة ونبدي نخلط شوية شوية إلى أن تذوب الزبدة تماما. وإذا عندنا كمية كبيرة زبدة نضيفها بالتدريج. هسه راح نضيف الكريمة مالتنا وهم نرجع نحرك. وهذا صار عندنا كراميل صوص. طبعا إذا نريد نسوي سولتد كراميل يعني شوية مالح، راح نضيف له رشة صغيرة ملح ونحركه، مو هواية ملح شوية، ونحركه إلى أن كل الملح يذوب بيه ونخليه يبرد ونقدر نستعمله بأي وصفة. هسه راح نبدي نسوي تيمبرينج للشوكولات. عندي هنا وايت شوكولات قطعتها قطع صغيرة، راح أدخلها بالمايكروويف دقيقتين أو أقل ممكن حسب الكمية. ولازم توصل عندنا هذه المرحلة بعد بيها شوية تكتلات. باعوا شلونها؟ لازم هاي التكتلات ما تذوب أبدا، لأن إذا ذابت الشوكولات ما راح تصير تيمبرد وراح تذوب عندنا، ولازم دائما تكون بالثلاجة. أما إذا تيمبرد الشوكولات نقدر نخليها شهر برا الثلاجة وما راح تذوب حتى لو كان الجو حار. عندي ناس سوانة على شكل شنو اسطوانة على الشكل أقصد هذا قالب على شكل اسطوانة، سويته من السيليكون ولفيته بتيب. راح أخلي بيه الوايت شوكولات شوية شوية وأبقى أفره حتى يتغطى كله من جوا. وهنا جبنا العيد هم زين ما حشاف. حتى نسوي حلقات من الشوكولات نسويها قاعدة ووجه للشمعة. خلينا شوية شوكولات وخلينا فوقها نايلون. وهسه راح نجيب الشوبك أو شيبك شو يسموه كتبولي بالتعليقات. أنا اسميه شوبك صراحة. راح أفتحها كلش طبقة خفيفة. وهاي دا اسوي شاهين دا اسوي مساج للبطل لا الشاقة هاي دا ابرد ايدي لان دمي حار، فكل ما الزم شوكولاتة تموع، فاسهل طريقة ابرد بها ايدي الزم بطل بارد. راح اقصها دوائر قطاعة دائرية او كوب او اي شي. باعوا شلون صارت بدون ثلاجة وبدون كل شي. نخليها 5 دقايق برا تجمد. هسه راح نبلش نسوي الكريمة مالتنا اللي بدون بيض. نقدر نستعملها كيك تزيين كل شي تشتغل. زبدة بحرارة الغرفة راح نخفقها كلش زين الى ان يصير عندنا كلش قوامها كريمي، يعني خفقوها في 5 دقائق كلش زين. وراح اضيف فوقاها حليب مكثف متوفر بكل المكانات، وابقى اخفق بيها الى ان يتجانس الحليب ويا الزبدة. صار عندنا اساس كريمة جاهز. هسه انا راح اضيف فوقاه الكراميل لان حتى تصير عندنا كريمة بطعم الكراميل المالح. نقدر نخلي شوكولات، نقدر نخلي ستروبري، نقدر نخلي بلوبري، حشي الانجليزي كل نكهات تريدوها انتو تخلوها، ماي ورد كل تصير. وهم نخفق. وهاي عندنا الكريمة مال التزيين ومال الحشي صارت جاهزة. نخليها بالثلاجة 5 دقائق مو أكثر حتى تبقى بهالقوام هذا. إذا خليناها أكثر راح تجمد. الاسطوانة بعد 10 دقائق طبعا خليتها برا. راح أفتحها من النايلون. شلون صارت؟ أيوه تخبل. طبعا على كيفكم. ها شنو قناص غادي يقعد راح القناص المهم راح اجيب لي هنا هاي طاوة صغيرة بلو تورش شوية احميها، او عادي طاوة اخليها على النار ماكو اي مشكلة. هاي بس حتى اموع واساوي الاطراف مال الشمعة يطلع عندنا الشكل حلو ومرتب. هاي باب الثلاجة عايفة مفتوح يلا ما حد شاف. المهم هسه عندي هذا شمعدان او ما ادري هاي القاعدة اللي يحطون عليها الشمعة. راح احمي هذا مالتها البرغي بسمار حتى الشمعة تقدر تنزل بسهولة وتثبت عندنا. راح ابدي احشيها كيك. وصفة الكيك منزلها اني بالانستغرام قبل، واعتقد موجودة همين على اليوتيوب. كيكة كلش سهلة ورهيبة. نخلي طبقة من الكريمة، نرجع نخلي كيك وطبقة كريمة الى ان تنترس الشمعة، ونخلي قطعة دائرية فوق الكيكة. شنو هي كيكة ترى كيكة وشمعة. وراح اسد الحواف شوكولاتة بيضة همينة. راح اخلي نقطة صغيرة بالنص وراح اخلي عليها لوزاية ربع لوزاية مشطوحة بالشطح يعني قاصها،
حتى هاي اللوزية تحترق لأن بيها زيوت هواية فراح تحترق بسهولة. ننزل شوية على أطراف مال الشمعة يبين عندنا عبالك شمع ديذوب. وبعد هذه هسه اشتغلت الجداحة الحمد لله وشغلناها للشمعة. راح أعلقها من الجهة الثانية تشتغل عاد. اي طبعا كل ما كانت اللوزاية خفيفة لا الكاميرا لا ما عاد تصورين زين. اي الحمد لله خربتها اللقطة. هاي شمعتنا وكيكتنا وان شاء الله حبيتوها. واذا حبيتوا هذا الفيديو سووا لنا لايك وسبسكرايب وشير وكومنت وهاي السوالف مال يوتيوبرز. ولا تنسون تتابعونا على الانستغرام. انا دائما انزل ستوريات واكلات على الستوري مال الانستغرام اكثر ما انزل بغير مكان. اوف هاي الكيكة تخبل بقى دا اكلها بالشوكة. شوكة شنو خاشوقة عمي ما صرف في الخاشوقة هنجيبها بيدك. رهيبة. طبعا كل ما كان الوايت شوكليت اخف كل ما كان اطيب في مال الله.